اول واحد كنوجهوا ليه الرسالة هو سيدنا. ونسى باللي كنت ليك انا امور وانسى العشرة. انا دابا اللي تندوي معك عندي جوج ولاد كبار ساكن معايا هنا، واحد مجوج عنده جوج بنيات، ايوا والاخر باقي ما هذا عزري معايا. كنديروا هاد الولاد هادو، هذاك اللي مسكين اللي بوليداتو وخوه معاه يسكنوا في 45 متر. ما كان هادشي، ما كاينش في ليبيا. ليبيا ما فيهاش هادشي. لا، حنا جالسين، انت كنت تدخل تشوف حالتي كي دايرة، دخلنا عليك بالله. هذا بيت فين عايشه انا حياتي كاملة، لا دوله ما والو، لا حنين الله يرحم لا امي لا با لا حتى خوتي ما بايناش فيا. برلماني ها هو شحال غيولي كيشد غدا هاد الشهر هذا، اليوم هاد الشهر شحال غيولي كيشد البرلماني؟ عنده 36000 درهم شهريا. شو الاستفزاز؟ عنده 7000 درهم اللي كان مكلف بمهمه، وعنده 6000 درهم شهريا اللي تزادت ليه دابا اللي عاودتها لكم، وعاد عنده ال carburant. من اكادير لتحت راه كيستافدوا من الطيارة، ومن اكادير الفوق كيستافدوا من carburant، واحد la carte كياكلوا بها الطواجن في البومبات ديال افريقيا وغيرها من البومبات شيل وغيرها، وكذلك يستافدوا من الغازوال. يعني هذا البرلماني هذا المكلف انه يمثلنا في البرلمان. شحال ناكل اخويا انا، شحال ناكل؟ غير الناس اللي دايرين فيا الخير. انا ما بغاو يطيحوا عليا الدار عليا، انا راني مخبعه هنايا. قال لي يا القايد، قلت له والله لا حليتها لك. تنمشي عنده للدائره كيقول لي ما عندي ما ندير لك، ما عندك حتى وثيقة باش نصاوب معاك. شي اوروبا والله واخا تكون كدير 60 مليون والله تا غنمشي ليها، غنخوي هاد البلاد، حيت هاد البلاد مابقاش عندنا فيها العيشة حنايا. البلاد ولا ديال العصابات، البلاد ولا ديال صحاب التليفونات. انا حاليا دابا يا ريت ما كرهتش نقول لهم اسقاط الجنسيه، انا ماشي مغربي، انا كنقولها ونعاود نقولها، اسقاط الجنسية، انا ما بقيتش مغربي. هذيك la carte كولوها، بقى عندنا ما نديرو بديك la carte ديالكم.